من الشعر حكمة. الليلة الأخيرة لجياد الفجيعة. الخيول التي ذبحوها هنا انتهى دمها شجرا أحمرا. الخيول التي لا تسل أبدا أبدا ما جرى. يومها هربت مهرة قد رأت أمها تذرف العين من دمعها أنخرا. رمقت أمها وجرت في الظلام الذي لفها خلف تلك الذرى، واختفت بعدها. نفقت ربما كبرت، ربما عطشت في الصحارى انتهت، عميت كمدا زمنا ما ترى. خرجت زينب تجلب الماء في قربة فرأت، سقطت جرة البنت من يدها، رجعت قهقرا وجرت. يا أبي يا أبي، خرج الشيخ من خيمة ينظر الخبر. يا ابنتي يا أبي، مهرة قرب ينبوعنا وبكت فجرا. نخوة الرمل في دمه وجواب استغاثة من صاح واستنصر. ثم تعرفه ابنته إن على رمحه يتكي، في القبيلة إن يتكي قيل ما قصر. نخوة الرمل في دمه وجواب استغاثة من صاح واستنصر. ثم تعرفه ابنته إن على رمحه يتكي، في القبيلة إن يتكي قيل ما قصر. ثم حين يقوم وبين الحواجب عقدته، إن أبى الأمر أو أنكر. وتعرفه الآن من هزة في العباءة إذ شمر. تجننه الخيل في حبها مرتين، ويعشقها ثالثا إن كبت للثرى. ودنا إذ رآها هنا تحزن الرمل والماء والصخر والمنظر. ودنا خطوه مربكا مسح العين من دمعها، عينها عينه عين زينب في كحلها. ذكر الظلم واستغفر. عرفت عندها أنه من قبائل تعرفها الخيل من لمسة مدت المنحرى. فهم الشيخ من قصدها قصدها شحذ الخنجر. عرفت عندها أنه من قبائل تعرفها الخيل من لمسة مدت المنحرى. فهم الشيخ من قصدها قصدها شحذ الخنجر. قال فلترحموا شامخا ذل في دهره ونوى. زاد إذ فسر. تفقد الخيل إن فقدت عينها عمرها ركضها. حمحمات القتال تشهي السروج، وليست تباع ولا تشترى. كأقوامنا حين كان الزمان زمانا، وكانت لنا آية نركض الخيل من أجلها تخفق الأخضر. ثم أقسم بالله أن الخناجر في رئة الحر أقرب من ذله. يا ابنتي كسوارك هذا إذا انكسرا، فليست تقول النساء فكم نشتهي مثله، وليست تمر الصبايا بأعينهن على معصميك، وليس يلامس في كم أثوابك العنبرا. وقد ظن أن الكلام الذي قال أقنعها فدنا. صرخت يا أبي، ثم ألقت على نحر مهرتها برقع الوجه، ثم ارتمت كي تقي المنحرى. صرخت والذي أنزل الطور والعاديات على أحمد، فدمي قبل شريانها يا أبي، وكلانا هنا حرة أدركت زمنا أغبرا. صرخت يا أبي، ثم ألقت على نحر مهرتها برقع الوجه، ثم ارتمت كي تقي المنحرى.
صرخت والذي أنزل الطور والعاديات على أحمد فدمي قبل شريانها يا أبي وكلانا هنا حرة أدركت زمنا أغبرا يا أبي عرب الأمس في أمسهم قد مضوا والذين ترى يا أبي أمة بايعت قيصرا عرب الأمس في أمسهم قد مضوا عرب الأمس في أمسهم قد مضوا والذين ترى يا أبي أمة بايعت قيصرا خانت الخيل في ليلها تشتكي للذي خلق الخيل للجيش إن كبرا يا أبي أنت في قلة تذبح الخيل إن فقدت سرجها أو لوقت القرى أنت من تربة الشنفرة والزمان لأبناء سيئة الذكر والراقصين على تربة المقبرة يا أبي ما تقول إذا أمة فقدت عينها سرجها سيفها خيلها لونها طعمها عزها أرضها نخلها دينها خبزها أمنها وغدت شظرا مضرا وغدت شغرا بغرا يا أبي حضنت رأس مهرتها أطلقت صفرة أين هو عنت من الشعر حكمة.